السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ان شاء الله هنبطن الكبوت ده مع بعض كده رجالة، نشوف الخطوات. الحاجات دي ده كله كده كانت خرابيش، يعني خرابيش. لو ناخد بالنا هنا كده، بصوا هنا في خربوش اهو، خربوش يتمعجن ولا نعمل ايه؟ لا، هو خربوش في الدهان، مش عامل عمق او حاجة، يبقى يتصنفر كده اهو زي ما احنا شايفين كده اهو. بس كده خلاص تمام. نبدا بقى ننزل فيلر. اتفرد خلاص، دي كل نفس القصه، فردناهم بالمكنه احسن من معجن. ليه بقى؟ المعجون وكده ممكن يعملك بعد كده تحوير او حاجه او كلام من ده. طيب مرحله الفيلر بقى نبطن ازاي؟ نبطن دي على قدها ودي على قدها ودي على قدها ودي على قدها، هتلاقي نفسك مبطن حته هنا وحته هنا وحته هنا وحته. فاحنا ناخد الكبوت كله وش افضل. ولو انت عاوز تدي الحاجات دي وش واحد يعني على قدها، يبقى تدي الكبوت، وانت عارف ان انت هتدي الكبوت وشين، يبقى تدي الكبوت الوش بتاعه الاول وبعد كده ترجع تدي الحاجات دي على قدها. مفهوم يا رجاله؟ يعني ما نديش ده وده وده ونرجع نديله وش، لانك لو اديت ده على قده وده على قده وده على قده، بعد كده حبيت انك تديله كل وش، اللي انت اديته هنا هيعمل لك هنا عفره، واللي اديته هنا هيعمل لك هنا عفره. هتلاقي الكبوت في حته ناعمه وحته خشنه، لما تيجي تنزل بقى عليه كله بوش، الحته الخشنه دي ممكن تعمل لك بعد كده تنفيس وتخريم وخشانه. هنشوف بقى الطريقه مع بعض ننزل ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. كل وش كده في قلب بعض يا رجاله اهو. بعد كده بقى ترجع تعمل اللي انت عايزه بقى، تاخدهم بقى على اديهم وش. ولكن هو يعني هو خلاص الحاجات دي كده هو مش محتاجه تاني. اللي هيكون محتاج تاني ايه بقى؟ الاجزاء اللي هي عليها معجون اللي احنا شايفينها دي اللي هتحتاج، يعني ده هيحتاج وش تاني لوحده وتالت كمان ورابع عادي. وهنا ده نفس الكلام. انما اللي هو كان الصغير اللي هنا ده، الحاجات دي خلاص هي كده خدت الوش ده، هيكون كفايه يعني ادام الفيلر معاك اتش اس او اللحميه بتاعته عاليه يعني كويس. كله ناعم في قلب بعض. بص الفيلر بينزل ازاي يا رجاله اهو، مرصوص اهو. بص اهو على بعضه، طاري في قلب بعضه كده اهو. ما تجريش، خلي الفيلر ينزل معاك بيلمع زي ما احنا شايفين كده اهو. والفيلر طبعا يكون مخفوف على المسطره مش على الميزان. ادينا بنأكد اهو، الفيلر يتخف على المسطره مش على الميزان. ماشي يا رجاله؟ لان الفرق طبعا بينهم شاسع وممكن يعمل مشكله كبيره. الكبوت ده يجي يتصنفر بالبلوكه قبل المكنه، يعني بالبلوكه الاول، الاماكن اللي هي عليها معجون دي والاماكن اللي هي كانت محوره دي، يعني خد كله بالبلوكه كده الاول افضل. وبعد كده اديله بقى بالمكنه والوسيط. ان شاء الله هتلاقوا في التعليم مثبت طريقه الصنفره بتكون ازاي بالمكنه على الجاف بدون ميه، هتلاقوا ان شاء الله في التعليم المثبت وعلامه اي فوق. هتلاقوا بقى الفيديوهات بتاعت مرحله الرش والحاجات دي، يعني ازاي بقى نرش اللون ده بدون ما يبقع وهكذا. زي ما احنا شايفين الفيلر بيلمع، ياخد الفلاش تايم بتاعه ونرجع ننزل بتاني وش بعد الفلاش تايم ده يا رجاله. المكان ده طبعا افضل حاجه ما تصنفرش بالمكنه على طول، تجيب البلوك بعد ما ينشف بقى، ياخد الوش الثاني والثالث والرابع عادي، الفيلر بتظبط عليه. لو ناخد بالنا هنا كده يا رجاله، بصوا هنا المكان ده شايفين عامله تحويره اهي. ليه؟ العالي خد واللي تحت ده خد. هتيجي تمشي المكنه الوسيط هيصنفر في الاثنين، ممكن ما تكونش مظبوطه. فالافضل تصنفرها بالبلوك الاول وبعد كده بالمكنه. ليه؟ البلوكه هتخلي اللي واطي يقعد جواه. وتصنفر ايه بقى؟ ازاي الصنفره بقى تكون الصنفره صحيحه ازاي، سواء في الفيلر او المعجون؟ نصنفر كده وكده، طول وعرض وسمبوكسه كده اهوت وسمبوكسه كده، الاربع اتجاهات دول ان شاء الله بفضل الله اي تظبيطه اي تلقيطه تتظبط معاك كويس. وهنا نفس الكلام بالبلوكه، نصنفر فوق وتحت وسمبوكسه كده وسمبوكسه كده، ياخد الفلاش تايم بتاعه والتنر يتبخر ونرجع ننزل بتاني وش. ممكن طبعا وهو حنين، يعني وهو حنين دلوقتي كده اهو، في معانا هنا مثلا حته فيها تخريمه نديها وش كده اهو تمام. لكن ما يفضلش ان وهو لسه ايه يعني كده اهو
بدا ان هو ايه الوش يشمع، لكن التنر جوه ما نزلش تاني، لا استنى ياخد التنر يتبخر تماما والاقيه هو اتهوى صح. لكن هو حنين كده عادي التنر في يعني التنر اللي تحت متاح ان هو يتبخر ويطلع حتى لو نزلت وش تاني وهو طري عادي، لكن مش تنزل كتير، لا هو ايه وش تاني كده هو حنين ماشي. والافضل تسيب الوش يتهوى، يعني الحركه اللي عملناها دي مش هي افضل حاجه، افضل حاجه انك تسيبه يتهوى. لو انت عايز تديله تلم التخريم وشين وثلاثه واربعه وهكذا تسيبه يتهوى، بعد كده ترجع تنزل بتاني وش يتهوى، ثالث وش يتهوى، رابع وش يتهوى، خامس وش يتهوى وهكذا. الفيلر عليه عامل كبير جدا، عليه عامل كبير جدا في الظبط مش في المعجون بس. الناس اللي عايزه تظبط الرعشه والريجه والقصص دي الفيلر عليه عامل برضو كبير جدا، تظبط المكان دون وتستعمل الفيلر بالظبط كانك بتصنفر في معجون. ياخد الفلاش تايم وننزل تاني وش. الفلاش تايم ده معمول له حلقه لوحده على فكره عندكم على القناه، اكتبوا كده على القناه يعني ايه فلاش تايم وبعد منها اسم القناه او احمد جمال جمعه، ان شاء الله توصلوا للفيديو على طول. يعني فلاش تايم اللي هو زمن تطاير التنر، يعني يتهوى وهو الفلاش تايم يعني او الفلاش اوف زمن تطاير التنر من اول وش عبال ما ينزل بتاني وش. بص بدا يمط ازاي كده، بدا ايه كده بياخد الفلاش تايم بتاعه التنر بيتبخر. بلاش كبس فيلر عشان احيانا الفيلر بيدبس وينفس بسبب نقعد نكبس فيلر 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 وفي تنر بيكون تحت بعد الصنفره وانت بترش في الكاميرا تلاقيه ظهر يعمل لك مشكله، فتسيب الفيلر يتهوى ما بين كل وش والتاني. وحكايه الهواء ان نقعد نهوى عليه كده اهو بلاش برضه، سيب يتهوى براحته. ليه؟ ان انت لما بتهوي عليه كده اهو انت بتخلي الطبقه اللي فوق تنشف لكن اللي تحت لسه طري، فانت هيتهيألك ان اللي فوق جف لكن في طري تحت. يعني في انظمه بتقول لك لو محتاج اللي انت تهوي، ولكن ده بيكون في الووتر بيز البويه المائي انك تجيب الهواء وبيكون ليها مسدسات يعني ده عادي هيسد مكانه، ولكن هي بتبقى مسدسات ثانيه ان شاء الله هنعمل لكم فيديو ليها لوحده. تهوي بالجنب مش عمودي، يعني لو انت مضطر اللي انت تهوي بالجنب كده اهو مش عمودي كده اهو كده اهو كده صح. لكن كده انت بتجبر الوش ان هو ايه اجباري ينشف يعني. طيب كده خد الفلاش تايم بتاعه، عايزين بقى نبطن يعني نمشي كده. هل بقى نجيب من هنا يعني نرش كده اهو، يعني نرش من هنا كده ونيجي كده اهو وبعد كده نيجي من هنا ونيجي كده؟ لا الصح اننا نبدا من هنا ونمشي كده. يعني هناخد هنرش كده اهو بعد كده هنيجي من هنا اهو ناخد من هنا ونكمل كده. ليه؟ لانك لو خدت من هنا اهو بدات تبطن فيلر وتمشي عبال ما تيجي هنا لو الجو حر معاك اصلا المفروض انك تشتغل بتنر بطيء. تنر ابعد عن التنر الشل بتاع الجراكن، اشتغل بتنر فرن اللي هو بيخفوا بيه الورنيش والبويه البسكوت اللي بيخفوا بيه البويه في الكابينه، هو ده التنر اللي تشتغل بيه. ممنوع تشتغل بالتنر بتاع الجراكن، هيبوظ لك التنر ويحوله لك لبودر كده ويخليه خشن على العربيه وكلام من ده. طيب لو احنا بدانا من هنا ومشينا كده عبال ما نيجي هنا اللي هنا ده هيكون بدا ان هو ينشف خصوصا لو الجو حر. فانت لما تيجي بقى تبدا من هنا اهو هتبدا ترش على فيلر ايه ناشف خشن، وممكن يسبب لك مشكله في الحته دي. والكلام ده في رش اللون والورنيش عشان ما يعملكش ايه خط هنا في المشكله دي او خشانه في المكان ده. لكن لما بتبدا من هنا وتمشي كده وتمشي كده يبقى طاري. بص بيمشي طاري طاري طاري، بدا هنا وهو طاري كده اهو تقوم لافف المسدس وجاي هنا اهو ما يعملكش الخشانه. وده اللي ناشف فمش مشكله، انت كده كده خلاص خلصت زي ما هنشوف كده اهو. بسم الله. بصوا بادئين من هنا اهو عادي بقى الهواء ايه ضعيف معاك مش عارف ايه، يعني اهم حاجه ترمي فيلر. لكن الفيلر الهواء الضعيف طبعا يعني بص ماشيين ازاي اهو، عينك على المسدس. اللي بيقول ما بعرفش ارش كده وطي، يعني انزل بعينك كده وطي وبص كده اهو هتعرف تجيب الرايه هي ماشيه ازاي. عشان في ناس بتقول انا ما بشوفش وانا برش كده اهوت، لا انت لو نزلت بعينك كده اهو شويه نزلت بدماغك كده اهو هتعرف تجيب الرايه اولها واخرها فين. تنزل تبص كده وتبص كده هتعرف تجيب شكلها. نبدا بقى نلف الناحيه الثانيه وهو حنين كده اهو. تمام يا رجاله، نجيب بقى ايه الجزء اللي هنا اهو. بص هو طري اهو. بص يا رجاله الفيلر نازل بيلمع ازاي. طبعا بقى الصنفره
بتكون بصنفره 320 و400 و500 على الجاف والحكايات دي ان شاء الله فيديوهات هتلاقوها عندكم في علامه اي فوق والتعليق المثبت، فكرونا نسيبها لكم ان شاء الله، ونسيبها لكم برده في شاشات النهايه اللي هي الفيديوهات اللي بتيجي في الاخر يعني. انتوا بس ايه فكرونا كده. شايفين الفيلر نازل بيلمع ازاي يا رجاله اهو. تمام كده الحمد لله الامور ايه زي الفل. زي ما احنا شايفين الفيلر نازل بيلمع، وهنا ده طري نزل على طري، والامور الحمد لله ايه تمام. الفيلر مخفوف على المسطره، مخفوف بتينر فرن مش تينر جراكن. تمام. تالت وش ندي تالت وش؟ لا مش ضروري تدي ده تالت وش خالص، ده مش لازم. ممكن تدي وش تالت للاماكن اللي واخده معجون كانت زي هنا وهنا وهنا. الاماكن اللي كانت واخده معجون دي هي هتلاقيها باينه معاك تنفيسه تديها وش تاني. يعني لو ناخد بالنا وهو حنين كده اهو، في هنا تخريمتين صغيرين نبدا نديهم وش كده اهوت. تمام. يتهوى يعني ان شاء الله هيتهوى، وننزل بقى ايه وش تالت على الاماكن اللي هي هنصنفر فيها ونظبط فيها الفيلر عشان يتظبط معانا يعني. هنديها وش تالت وممكن رابع عادي على فكره. دايما ارجع للنشره الفنيه بتاعت المنتج قبل اي حاجه، ولكن عادي لو نزلت بوش ثالث ورابع ان شاء الله مفيش اي مشاكل. ناخد بقى رجاله الاجزاء اللي هي كانت متمعجنه على قدها. لو انت طبعا نسيت يعني الاماكن انت كنت معجنها فين، انت لو جيت بصيت للكبوت مرقته كده هتبان لك يعني، وانت هتكون عارفها. هو هنا كان الجزء دوت، ممكن تغير الكبوت كله وش ثالث مفيش مشاكل. بصوا الاماكن بقى الرجاله اللي قلنا عليها اهي محتاجه ايه البلوكه، وهنا كان فيه وهنا كان فيه واحده. ناخدهم بقى نديهم ايه وش لوحديهم، مش ضروري ناخد الكبوت كله يعني. بسم الله. طبعا انت ممكن تنزل بالايبوكسي برايمر على الاماكن اللي هي ايه كانت كاشفه صاج مفيش مشاكل عادي، او وش برايمر حتى لو هو اللي هو السبراي عادي جدا. ولكن يعني عادي هي اماكن مش عرضه يعني ان هي يحصل فيها صدأ او تآكل او حاجه، ان هي حاجات اصلا ما بيتراكمش عليها ميه يعني. لكن عاوز تنزل ايبوكسي قبل الفيلر ماشي شغال، اديها حتى كلها وش ايبوكسي او بطانها ايبوكسي، بس هياخد منك كذا وش وبقى بياخد وقت في النشفان. كنا عاملين حلقه كامله عن الموضوع ده. بصوا هنا الطليه يا رجاله شايفينها اهي، نبدا نديها وش كده لوحدها اهي عشان لما نيجي نصنفرها ايه يكون فيها ان هي تتظبط. وادي هنا واحده ثانيه هنا هناخد بالنا هنا يا رجاله هنا اهي. عاش يا وحوش، تسلم ايديكم. الحمد لله كده الموضوع تمام يا رجاله. مراجعه سريعه على اللي حصل. ادينا الكبوت كله الفيلر بتاعه، وبعد كده الاماكن اللي هي عليها معجون وكانت محتاجه ظبط وكده وكلام من ده خدناها على قدها. مهم جدا المسدس بتاعك تختبر المسدس قبل الرش. تعمل كده الرايه مظبوطه كده تمام. اختبر الرايه اهي، الرايه اهي شكلها مظبوط. لو فيها اي اعوجاج او حاجه اوعى ترش عشان ما تبوظلكش الشغل. اختبر الرايه بتاع المسدس الاول بعد كده ابدا رش. الحمد لله الموضوع كده تمام يا رجاله. بالنسبه لو حد تاه الطلقيت كانت فين او حاجه، ممكن تاخدها تصور الكبوت الاول الشغلانه، وبعد ما ترش خالص تطلع الصوره بتاعتك وتعرف الاماكن اللي كانت متمعجنه فين، وترجع تديها على قدها. هتصنفر بالمكنه. بننصح انك بالبلوكه قبل المكنه والوسيط يعني. يا رب يكون الفيديو سهل. اي حد عنده اي اضافه يسيبها في التعليقات، اي سؤال سيبه في التعليقات. ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.